نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. واش عادي تزوج بوحده كتشخر؟ ماشي عادي يا صاحبي، ماشي بالساهل. يخطر عندك شي صبر، عطيك الله شي صبر، الله اعلم. ما عندك الصبر ما تحملهاش، حقاش راه كاين واحد النوع في البشر ما يرقد شي الا ما كاينش الصمت بالعربيه. انا واحد منهم، حق الله. وكاين اخويا، كاين واحد اخويا انا عندي في الدار فيها تاع ساعه ولا شنية ما نتحملهاش. واعره ياك واعره والله الا واعره بالله. وشنو هو السبب اللي خلاك انك ما تبغيش شي وحده كتشخر؟ السبب المباشر هو انك تبغي تكون تعيان باغي تنعس ولا شي لعبه، وهو قاعد تيصوت ولا تيزمر ولا تتزمر حداك، والله الا رقدتي صافي. خصك اكثريه اغلبيه ديال الناس هادو كاينه فيهم. الا ما كاينش الصمت ولا شي والسكون التام ما يرقدش. الضوضاء وداك الشيء راه ما عمرو يرقد. مرض ديال الزمان دابا السبب